كان تعامل شوية ثقيل مع الكره، فهمتي؟ ما خداش la décision دغيا، كان خصو يلعب en deuxième poteau، لعبها premier poteau ولا بقيتي عاقل. Oui. هذيك هي la seule fois فين شفت انا عز الدين مشى plongea مورا l'espace، libéra، خدا واحد، كان ذكي، عرف واحد l'espace راه خاوي خصو يمشي projeter فيه. هادشي هذا هو اناحي اللي كنبغيه، هذا هو اناحي اللي كنعرف، اناحي اللي ما كتضيعش ليه كره facilement من رجليه، اناحي اللي se projette vers l'avant، اناحي اللي كيلقى حلول في مناطق الخصم، اناحي اللي كي libérer l'espace، اناحي اللي كيجري اكثر من اي واحد كان في ال terrain. ماشي هو. شو كره بلا كره بجوج. لانه كنطلب منه يهز ال rythme شوية عز الدين، ما بغيناش نضيعوا في هذيك la qualité، لا هو لا الخنوس، لا تبارك الله لا السيباري اللي كتشوفهم في فراقيهم كيديروا des merveilles. صاحبي، شنو هو المشكل؟ فين كاين؟ هذا هو اللي بغيت نعرف، هذا هو التساؤل الكبير، علامة الاستفهام الكبيره، هو علاش الاداء ديال هاد اللاعبين هذا كيتغير من اللي كيجيو عندنا هنا؟ علاش ما كيبانوش بنفس الفعالية وبنفس